الحرامي النشال داخل عالسوق مرة، عنده مشروع احتيال بس مغير الفكرة. الحرامي النشال داخل عالسوق مرة، عنده مشروع احتيال بس مغير الفكرة. عامل حاله معطوب ما فيها يعمل ولا شي، مسكين يقطع القلوب يا دوب بيقدر يمشي. نشال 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 نشال، مو مريحة حركاته لما يكون بين الناس، منها نظراته مثل الوسواس الخناس. سوري فيك تساعدني؟ طبعا على راسي وعيني. سوري فيك تساعدني؟ طبعا على راسي وعيني. من هالرجال الطيب نادى وطلب مساعدته، كان مخطط ومرتب انه ينشل محفظته. هالست الكريمة النادل سرق الشنطة، خفت ايده اللئيمة تحت الجاكيت حطه. من الصدفة شافه وليد ما بعد عينه عنه، كل ما يحاول يروح بعيد وليد يقرب منه. طول بالك طول بالك يا عمو اطلب الشرطة بسرعة، شرطة؟ النشال الحرامي بعده مكان. شرطة مين؟ السجن حاضر بتكون الرجعة، يا حبيبي. حسابه الجاي والعقاب. شو هاد؟ وليد حبيبك أنا يا وليد، تشتغل معي؟ تعمل شغل فلوس مصاري. اهرب يا حرامي. بده يهرب لكن لا تحاول يا مغفل، راح تواجه العدالة. يلا يلا تفضل. أنس TV. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة. هالحرامي الحرامي شراف من جديد، متخفي بالكمامة رد عليه وليد. هالحرامي الحرامي شراف من جديد، متخفي بالكمامة رد عليه وليد. من انت مين؟ أنا الحرامي المسكين. من انت مين؟ أنا الحرامي المسكين. اها وشو بدك؟ بدي أسلم عليكن على الجيران. شو هالحرامي المغفل العامل فهمان؟ أنا بدي أسلم عليكن على الجيران. شو هالحرامي المغفل العامل فهمان؟ افتح الباب يا وليد، أكيد لحظة أكيد، افتح الباب يا وليد. أكيد لحظة أكيد. هالحرامي الحرامي شراف من جديد، بالتليفون اتصل وليد الذاك البطل. بالتليفون اتصل وليد الذاك البطل. ألو شرطة عنا ضيف حرامي، وجهه اللئيم مغطى وناوي على شي إجرامي. ألو شرطة معك. عنا ضيف حرامي وجهه اللئيم مغطى ناوي على شي إجرامي. يا والد وين المفتاح؟ هالشي والله مو معقول. يا عمو هلا بترتاح، في السجن بتضل على طول. شو بتحكي؟ شو بتحكي؟ شو بتحكي؟ شو بتحكي؟ اسم الشرطة لعنا، لا. مسكوا الحرامي المجنون، أنا بريء. وفرحنا ومنه ارتحنا، لا. كمل حياته مسجون.